عندك كمبيوتر زي اللي انا بشتغل عليه ده وقدم وجالك 20 30000 جنيه هتشتري واحد جديد. القديم هتبيعه؟ هتديه للكنيسه او للجمعيه الخيريه توزعه الناس؟ لا، ما تديه لاخواتك يلعبوا بيه. السؤال زي ما هو ولا محتاج منه حاجه؟ انت بنتي اللي واقفه مشرفه محتاجه منه حاجه قبل ما تبيعيه؟ لا. في حد محتاج من الجهاز بتاعه حاجه قبل ما يبيعه؟ اخر واحد فاير فاير راح. الداتا اللي عليه المهم يا زميلي ارفع ايده فوق. اغلبيه في حد موافق بنتي اللي قالت لا مش عايزه منه حاجه؟ الداتا دي